فريكاسي هشوش وبنين يعمل 66 كيف. عملته اليوم بطريقة مبسطة، يحضر في رمشتين وما يشربش الزيت. اقعدوا معايا وشوفوا طريقة التحضير. لان خديت شوية ماء دافي، زدت عليهم مغرفة كبيرة خميرة فورية وشطر مغرفة سكر. نخلط كل شيء ونخلي الخميرة متاعي تتفاعل. نزيد عليهم كعيب عظم، 3 مغارف متاع زيت نباتي. نركض كل شيء في بعضه. نزيد عليهم رطل فرينة نكونوا غربلناها قبل، ما تنساوش الملح، ونخليو كل شيء يتعجن ونضيف الماء الدافي بشوية بشوية لين نتحصل على القوام هذا. خليو العجينة متاعنا ترتاح وتطلع مليح. لان من بعد ما ارتاحت وخمرت بالقدا نحلها بالطريقة هذه ونبدا نطبع باي حاجة عندي في الدار. تحصلنا على كعيبات الفريكاسي نتاعنا، نبدا نجبد فيها بالطريقة هذه ونخليهم يرتاحوا 5 دقائق اخرين لين الزيت يكون سخن مليح مليح. نبداو نقليو في الفريكاسي نتاعنا وما تسهاوش عليه، يلزمكم ديما تقلبوا باش هكا الكعبة تجي منفوخه ومزيانه وتكون dorée. بسم الله ما شاء الله، الفريكاسي نتاعنا حضر. شوفوا كيفاش من داخل، حلينا كعيبه فارغة وهشوشه وما هيش مزيته. نبداو نشخشخوها بالهريسه، زدتها لنا البطاطا، العظم مسموطة، التن، الزيتون. ثم شكون يعمل لها الفلفل بالعبيد، زيتون اخضر. انت هكاك كعبة الفريكاسي متاعك دللها كيف ما تحب وتشتهي. وهكا كعبة الفريكاسي متاعنا حضروا. المنظر وحده يحكي على البنة. ان شاء الله تجربوا الوصفة وترجعوا تقولوا لي صحة وبالشفاء.